السلام عليكم ورحمة الله. الرياس بخير، تحياتي. اليوم واحد الماكينة وصلتني للمحل. كتأكد لينا المسألة اللي كنقول لكم ديما ديال لونتروتيان، راه هو الماكينة. دابا هادي ماكينة جديدة، هاد الضيوة من البواطة ديالها صيدة وحدة، أول صيدة حطها جي دور ما لقى ما يدور، صافي كلشي مكوانزي، كلشي مكوانزي، كتململ حتى حاجة كوانزي. هادشي علاش دابا لونتروتيان كيدير لها بحال الجوان ديطونشيتي لاكريس داكشي. المهم حنا نمشيو مرحلة مرحلة حتى نوريكم كيفاش غادي نفكو هاد الروينة، هاد المعضلة. غنشوف دابا هاد الملاحظة الأولى، غنشوف كيبان لك هاد البياس مصدي، داخل ليه الماء صافي يعني غيصدي. النورما هنا كتبان لي رومو. المهم نبداو ان شاء الله بحول الله، الله يسهل. باقا جديدة جديدة، كاين دخل الماء صافي غتجي لداخل غتلقى داكشي بوري ومصدي. الماكينات راه كيختلفوا من ماكينة لماكينة، راه ماشي فحال فحال، سيرتو الضيوة مع شيمانو. ها المفاجأة، ماكينة جديدة. شي الماكينة كيفاش شا شوف صافي تكولات، صيدة وحدة دخلها الماء صافي. السلام عليكم. هادشي علاش كنقول لكم ديما لونتروتيان ولا كراس الزويته كتحافظ على الماكينة. ها شوف الماكينة كرجعت لصقت، ها شوف بياس لاصق. شكيلة كيفاش دايرة، ما شاء الله. نكملو العملية ديالنا. كلشي صد، كلشي صد. هاد السير كليبس بحال الزغبة، إلا محيدتيش
كلشي دابا كيلصق، لورمات كيلصق، كلشي كيلصق. صافي الماكينة صايدة وحدة لوحة، صايدة وحدة لوح الماكينة. لورما دابا لاصقة مع الريحة. علاش؟ حيت هادشي صداه صداه. تهز دابا كلشي. زعما جوان ديطونشيتي زعما. دابا هاد السيستم د فريناج هذا يقدر يكون مشى، نحاولو معاه ونشوف. تكولا فات بزاف الصدا كاع. على مولانا. السلام عليكم ورحمة الله. من بعد ما فككنا الموليني وكيف ما شفتوا الحالة السيئة اللي كانت عليها، دابا غسلتها مزيان ليسانس داكشي. المهم هادو حيت ما كانش مضرة بزاف، عاود جمعتها ودرت لها الزيت ولا كريس وجمعت هادشي بسهولة، ماشي مشكل. وهادو كيف ما كتلاحظوها كيفاش رجعت هادي. وهادي الصراحة هادي راه هاد البياسة اللي مشات ليها، هادي هادي البياسة ديال الفريناج. هادي ميسيون امبوسيبل، والله العظيم لا ميسيون امبوسيبل. هادي ما تصاوبش نهائيا، خص بياسة اخرى تحط في بلاصتها. والدري طلبني مسكين، واول مرة بالنسبة ليه سبينينغ، ما بغيناش يتصدم فيها ويحبس. درت معاه عرفتي مرقدتها في بالديغريبون، وعومتها بالديغريبون وتسنيتها، وعاوتاني درت معاه مجهود كبير باش عاود خدمتها. بغينا نتعاونوا معاه مسكين وصافي. عاود مونطيتها دابا راه هو كيفراني. هذه ميسيون امبوسيبل. الله العظيم. المهم الحمد لله مني كانت النتيجة، اللهم لك الحمد. هانت كيف كتشوفوا راه كيفاش رجعوا، تشوفوا كيفاش هادي الدور. سيدي نشوفوا النتيجة.
ايوا سيدي هاهي كدور وكتفراني. هادشي علاش ديما لونتروتيان. ها هي صيدة وحدة، شوف اشنو وقع ليها. هاهي ولات كتفراني، فران خدام ولات كدور. واخا دار هاد الصوت لأن صدات بزاف، ولكن ولات في الويل. هاد الصوت خص بياسة أخرى جديدة. الماكينة رجعت مزيان. ايوا هادشي اللي كاين ود الرياس. تا تيما راك عرفتو هذا راه ساهل، هذا وركب البوق وركب هذا باش منطولش عليكم. غير بغينا المضمون ديال هاد الحلقة هو انه باش تعرف ان لونتروتيان ضروري ومؤكد بالنسبة للموليني. ما كنتيش دير لونتروتيان، النتيجة اول صيدة مشات الماكينة. تحياتي الرياس، السلام عليكم.